أي الشروط وبدون تفكير. عمي ما قدر يصدقني ولا وقف بظهري، راح وصدق أمير يمان. حرق لي قلبي من جوا، وجعني كتير وقهرني. أمير، لوين بدك تروح؟ تأخر الوقت. خالتي هاي المرة كتير زودتها، بتجي على البيت بأي وقت وما عم تبعد عن جوليا. وانت رايح لعندها ما هيك؟ أنا صار لازم أتصرف معها بالأسلوب يلي هي بتفهمه لأنها ما بتفهم بالحكي. لا تعمل هيك أمير. كيف يعني خالتي؟ لا تعمل هيك. تجي بتعزمنا على بيتها ما شفتي بعيونك؟ فكر شو رح يصير إذا رحت لعندها بكل هالعصبية، رح تصير تحوم حواليك بزيادة. طيب أنا شو لازم أعمل؟ قولي شو أعمل؟ أمير حبيبي، جوليا منزلة ولد من جديد، وما لازم تعرف بقصة ورد هلأ. فكر شوي بولادك، فكر فيهم. أنا بروح بحكي معها مرة لمرة، وبعدين أنا بقدر أتفهم حالتها أكتر، وبحاول أفهم منها شو ناوية تعمل، وما رح أسمح لها تضل حايمة حواليك. عن جد بتروحي بتحاكيها؟ إذا بدك. إلك أنا أحكي مع خالتي وخليه يتبعد عنا، لأنه نهاية القصة ما رح تكون منيحة. تمام، أنت لا تاكل هم. يلا نام حبيب الماما، يلا نام. حبيبتي ليش هالدموع يا روحي؟ وقت اللي عرفت إني حامل، وقت اللي بلشت تلاقي نفسي ما بتتخيل شو كنت مبسوطة. بكرة الله بيعوض علينا وحياتك. ما قدرت أحميه، ما قدرت جيبه على هالحياة. جولي هالشي ما له ذنبك انتي، كان حادث وما طلع بإيدنا شي. يا روحي انتي كل شي بالنسبة لي. الحمد لله عنا الأميرة ليلى وعدنان البطل. لا تزعلي، خلص أنا جنبك. بنتي، شفتك هونيك وما قدرت عنك وكتير انقهرت. ليش ما عانقتيني؟ كنتي عانقيني إذا هيك. مو قلنا نتركها للوقت المناسب؟ مو مزبوط، مو هذا السبب برأيي. كيف يعني؟ ما فهمت. كنتي خايفة من زعل جوليا إذا عانقتيني قدامها. ما بيهون علي زعل جوليا، حتى أنا ما بدي زعل أي حدا، مو بس هي، ما بدي زعل حدا. بنتي تعالي خليني أقرب.
انت مين بنتك؟ مو أنا بنتك الحقيقية. كيف يعني مين بنتي؟ لا طبعا انت بنتي حبيبتي، مين بده يكون غيرك؟ انت ما بدك يعني أكون مبسوطة؟ شو عم تقولي بنتي؟ جوليا وقت اللي انقهرت من الحكي اللي قالته تيتي أمينة قدامي، انت احترق قلبك عليها، شفتك بعيني. لا انت شو عم تحكي؟ ما عم بفهم عليكي صدقيني. بنتك اللي عاشت حلم إنها تشوفك وتعانقك لمدة 35 سنة كاملين، بدك إياها تكون مبسوطة ولا لا؟ انت لتكوني مبسوطة مستعدة اعمل اي شي بيطلع بايدي، ما بدها نقاش. شو عم تستني لكن ساعديني، ساعديني لحتى أكون مبسوطة بحياتي، ولا مكتوب علي كل عمري ضل زعلانة. بدي نكون أنا وأمير مبسوطين على طول، يعني مو من حقي أعيش مع الشخص يلي بحبه. بس امير متزوج من جوليا. انت بدك يعني يكون مبسوطة ولا ما بدك يعني يكون مبسوطة؟ كيف ما بدي آيلا؟ شو هالحكي اللي عم تحكيه؟ أنا بضحي بروحي كرمالي. أنا ما بدي منك روحك أمي، كل اللي طالبته أكون عايشة مبسوطة وبس. كيف بدي أعمل هالشي؟ طلبك مانو هالشغلة البسيطة بنتي. في بيت عمران بالنص، في ولدين صغار، وعدنان يمان كمان كان متزوج وكان عنده ولد. دخلك انت بوقتها رضيتي تتخلي عن حبك؟ بس أنا بعمري ما كنت مبسوطة بنتي، بعمري. إذا بتأسسي بيت عبيت مهدوم ما بتعيشي مبسوطة. يا ريت أقدر أعمل أي شي بنتي وساعدك، بس أمير وجوليا كتير. ولا كلمة، لو سمحتي لا تكملي كلامك. بعرف لو بتحطي القصة براسك بتعمليها. إذا أنت عن جد بدك تقدري تفرقيهم عن بعض. ما بقدر بنتي، ما بقدر. ما تطلبي مني هيك شي بالمرة. ما فيني أخرب لهم بيته. وكيف قدرتي تخربي له بيته لعدنان يمان؟ ما بقدر، ما فيني ساوي هيك، مستحيل. أكلي همهم وهم سعادتهم. ما اخترتي سعادة بنتك اللي ضلت ناطرتك 35 سنة، بس بدك جوليا وأمير يضلوا مبسوطين. آيلا شو هاد اللي عم تقوليه بنتي؟ ما في حكي بيناتنا لتاخدي قرار. آيلا لو سمحتي بنتي بس اسمعيني شوي. آيلا بترجاكي بس اسمعيني شوي يا عمري. افتحي لي الباب بنتي بترجاكي. آيلا الله يوفقك يا أمي، بس اسمعيني. إذا لي خاطر عندك افتحي لي الباب بنتي، الله يوفقك افتحي لي. صباح الخير فادية. صباح النور يا خانم. صباح النور يا بيك. ليش السفرة بس لشخصين؟ تيتا وخالة سميرة وين؟ تيتا أمينة فائت بكير وجهزت لها فطورة وطعميتها، وسميرة خانم معنا بالقصر. معنا بالقصر؟ وين بدها تكون لكان؟ ما بعرف والله، ما لقيتها هون. بتكون طلعت تشم الهوا. وين بدها تروح؟ من الصبح طلعت تشم هوا. أمير أنت مو حاسس إنه طلعتها من الصبح بكير زادت شوي عن حدها؟ لا عادي، هي من وقت مرضها كتير مزعوجة، خليها بحالها لا تضايق عليها. وبعدين مو منيح هيك بنفطر لحالنا، أصلا صرنا زمان ما قضينا وقت لحالنا. وأنا اشتقت لهالشي. أوه يا لطيف شو جوعان. انتي من امبارح هون؟ لوين بدك تروحي؟ لوين بدك تروحي؟ أنا قلت اللي عندي والباقي عندك. تعرفي للصبح عم فكر فيكي وغفيت هون. ما رحتي من بالي.
تكوني مرة تانية بحياة زلمة ما بتعرفي شو يعني. ما بدي اياكي بعمرك تعرفي شو معنات اللي عم قوله، صدقيني. بس أنا قلت لك على شغلات تانية تماما. أنت ضليتي للصبح عم تفكري بهاي النصيحة، هذا وقته؟ لا، أنا قضيت حياتي كلها بالوجع والقهر. ما بتعرفي شي بنوب، جمانة بالنهاية ما اتطلقت من عدنان، وأنا كنت مرة قضيت حياتها بالدموع والبكي. احتقروني، ضايقوني، وبكيت وما حدا قال لي انتي وينك. وجوليا كمان ما رح تتطلق من أمير. أنا ما بدي ينكسر قلبك مثلي، صدقيني. لا تكوني المرة اللي ناطرة كل الليل على الشباك ليطلع الصبح ويجي حبيبها لعندها. لا تكوني مرة قلبها مكسور وضعيفة. ما بدي تكوني عشيقة لأي مخلوق. ما بدي روحك تحترق يا روحي. بترجاكي فهميني يا عمري، عمل لك هالحكي بس مشان ما تعيشي نفس وجعي. شو أعمل؟ أنا بحبه لأمير. بنتي يا نور عيوني، رح تلتقي بحدا يحبك أكثر ما أنت بتحبي حالك بكتير، وثقي بأمك صدقيني. وأنت بحق لك تأسسي عائلة ويكون في عندك بيت. أنت بتستاهلي السعادة، لا تستكبري عليك. الله يوفقك تخلي عن هذا الحب وارتاحي. أنا ما بدي أعيش حياتي بدون أمير. بس أمير بحبها لجوليا. وعلى علمك جوليا بتحبه؟ لا، ما بتحبه. جوليا بتحبه لأيمن. ايه، لا تستغربي، بتحبه. الحب عم على عيونك يا عمري، الله يوفقك. خلص ارجعي وفكري مرة تانية. أنا بحبه لأمير من جواتي، وأنا إلي حق بأمير، مو جوليا الخاينة. جوليا لك لهلا بتحبه لأيمن، بس هذا الشيء أمير ما بيعرفه لأنه ما عم بيشوف. هالحكي غلط، صدقيني مو هيك. إذا هذا آخر حكي عندك فهي آخر مرة بشوفك. لا بترجاكي. صح تأخرنا لنجتمع بس افترقنا بسرعة. لا تقبري قلبي، لا تعملي هيك يا عمري. الله يوفقك، ببوس ايدك بنتي، بس اعطيني فرصة. الله يوفقك بنتي، بس اعطيني فرصة تانية لتكون ام وبنتها متفقين. بترجاكي الله يوفقك، لكني ركعة قدامك عم بترجاكي كرمال الله. ببوس ايدك، لا ترجعي تحرميني منك. الله يوفقك. ليكي إذا كنتي بدك يعني أكون مبسوطة عن جد وبدك تقضي كمالة حياتك جنبي، بهالورقة مكتوب كل شي لازم تعمليه. باي. لا شو مكتوب؟ آيلا بنتي، وقفي آيلا وقفي. ببوس ايدك لا تروحي. آيلا وقفي، لا تتركيني لحالي. طيبة عجينتها طيبة. مرحبا، كيفكن يا جماعة؟ أهلا وسهلا أوس، حماتك بتحبك، يلا عود لنكسبك معنا. صحة، سبقتكم، شكرا. كتبت قائمة الأسبوع الجاي على اللوح، شوفوها وقت يصح لكم. ليش أنت عم تعمل هالشي؟ ولا لتكون صرت مساعد رئيسة الأطباء؟ لا سوسان، أنا ما صرت مساعد حدا، دغري صرت رئيس أطباء. كيف يعني؟ ورد خانو قررت تاخذ إجازة مفتوحة، ومدير الصحة وكلني لبين ما الدكتورة ورد ترجع بالسلامة. الصبح اجتني البرقية. بس دقيقة، شو السبب؟ ليش؟ شو صاير يعني؟ قلت لكم كل شي بعرفه. يعني شو اللي صاير معه؟ والله عم يقولوا مسألة عائلية أو شي من هاد، ما كتير فتت بالتفاصيل. ايه، وامتى رح ترجع ما قالت؟ بما انه قال لك اجازة مفتوحة فاكيد مو ممكن 3 أسابيع أو 3 شهور، ما حدا بيعرف. المهم من هون لترجع نحن بنظبط امورنا تمام. وبالمناسبة ناطر الدعم منكم. هاي ما بدها سؤال، ما رح نقصر. طيب شكرا لكم. أنا رح آخذ هاي القوائم على المخبر لكم، بعدين برجع بشوفكم. يعطيكم العافية. الله يعافيك. يا بيك، ساعي البريد جاب هي. شو هي؟ جاي من جمعية حماية الأطفال. جوليا وينها؟ عم تعمل لك قهوة الخانة. بناء على طلبكم تم تغيير اسم المخيم الصيفي لجمانة يمان إلى المخيم الصيفي لأيمن أكايا. عملت لك
لك القهوة على كيفك. جوليا شو هاد؟ شو هو؟ شو هي؟ انت غيرتي اسم المخيم الصيفي لجمانة يمان؟ ايه صح، قلت لهم يبدلوا لأيمن أكايا. ايه بس هاي الارض لامي، ليش حطيتيها باسم ايمن؟ واذا بدك تغيري اسمك كان المفروض تساليني بالاول. أمير طلعت 30 مليون من الأرض وكلهم انصرفوا على المخيم الصيفي، مزبوط؟ هالمصاري هن مصاري أيمن. القصة ما أنا قصة مصاري أبدا جوليا. لكن شو القصة؟ هلا بدك تعمل مشكلة مشان ذكرى يعني؟ بدك تحاول تمسحها؟ ما عم بفهم عليك. أنا من شان تضل ذكرى عايشة سميت ابني على اسمه. وبتعرفي هالشيء دي صعب علي ولا لا جوليا؟ عملت هالشيء لحتى ما تنجرحي ولحتى تضلي مبسوطة. شو لسه ناطرة مني أكثر؟ أعطيته اسمه صح، لأنه أنت بتعرف إنه عدنان ابنه لأيمن، وأيمن قضى حياته من وراك محروم من ابنه، وأنت لهذا السبب سميته. لك جوليا ليه تجننيني؟ شو بدك هلا أمير؟ شو بدك يعني أعمل؟ أتصرف ولا كأنه صار شي بالمرة؟ أعمل حالي نسيانة كل شي مرق؟ لأنه المصاري انصرفوا على المخيم، سألوني أخذوا رأيي يعني، وأنا قلت لهم تمام سموا المخيم باسمه. ما توقعت هالقد تعصب. إمتى رح نخلص من قصة أيمن بقى؟ إمتى رح نقدر نسحب خياله من بيتنا؟ أمير، أنت بتعرف قديش أنا بحبك مو هيك؟ وكل هدفي إني خلي ذكرى أيمن عايشة، ما بدك كل هالعصبية والانفعال بنوب كرمال الله. خلص روح. تمام أنا كتير عصبت، أنا بعتذر. تمام، إذا بدك جهز طلب تاني وقلهم يرجعوا اسم جمانة يمان على المخيم. لا ما في داعي إذا شايفي هذا الشيء مزبوط. وإذا فكرتي تحيي ذكرى أيمن يا ريت تقولي. ليكي جوليا، ما عندي شك بحبك إلي، بس أنتي أكثر حدا بيعرف أنا قديش عانيت من هالموضوع. تمام، كان لازم أسألك. صح أنا تسرعت، لا تواخذني، بدي أطلع أشوف الولاد. أمير، تعال نحكي شوي بالحديقة ابني. عن شو بدنا نحكي؟ ليش ضلشي؟ امشي. أمير اسمعني ابني. هالقصة صار لها زمان، وهلا أنا واثق من حب جوليا إلي، بس لهلا أول ما بسمع باسمه بتشعل النار فيه. حاول تهدى، معك حق بكل شيء، وبعدين اللي عشته مانو قليل، مرقت بكتير شغلات صعبة، بس احسبها هيك. ليك جوليا واقفة كل الوقت جنبك، ارتاح بقى، اهدى شوي. ما بعرف خالتي، طول بالك. أنت حكيتي مع ورد؟ نو، ما حكيتها. رحت على بيتها بس ما لقيتها. معنا بالبيت؟ اي والله، امبارح المسا رحت وما لقيتها، والصبح بوقت طلعت على المشفى، قلت لحالي بروح بركي بلحق بشوفها، بس ما شفتها. خلص لا تاكل هم يا قلبي، أنا رح أحكي معها، أنت لا تشغل بالك، اهدى شوي. منيح إنك جنبي خالتي، خلينا إياكي. شكرا حبيب قلبي. مساء الخير. مساء النور سوزان. أهلا وسهلا حبيبتي سوزان. شو عم تخيطي هلا؟ شو هاللون الحلو هاد؟ عم تخيط لي قميص لإلي. سوزان خير، جاي بكير. ايه والله بابا معك حق، لانه خلصت شغلي وقال لي اوس انه خلص روحي على البيت وارتاحي. بالمناسبة صار رئيس الاطباء مؤقتا. ايوه، وورد خانم وين انتقلت من عندكم؟ والله اخذت اجازة مفتوحة. ايه ما صار لها زمان جاي. شو هالاجازة المفاجئة؟ ما بعرف، ما حدا قال شي مفهوم، قالوا انه في عندها اسباب عائلية خاصة ولهيك اخذت اجازة. أسباب عائلية خاصة وإجازة مفتوحة كمان؟ طبعا هيك نوع من الاجازات ماكسيموم 6 شهور، وممكن ترجع باسبوع، ما حدا بيعرف. بابا انا رح اقوم شوف كرم علي بالي عنده، وبعدين برجع وبنقعد براحتنا. تمام؟ ماشي بنتي.
ليك فريد آغا، اسمع، ورد أكيد ما أخذت هي الإجازة هيك على الفاضي، وهي قصة أسباب عائلية بسموها حجج. في شي تاني مخبى ورا هالقصة، أنا حاسسني قلبي ومتأكدة. والله اللي عم تحكيه فيه وجهة نظر، بس قبل ما نعرف شو أصل القصة ما في داعي نشك ونظلم حدا. أكيد ما رح نظلم حدا، بس هالشغلات اللي عم تصير ما بينسكت عنا بالمرة. فريد آغا، أنت بتعرف هالموضوع؟ إنه اسم ورد التاني آيلا؟ إيه آيلا؟ اسمها آيلا؟ آيلا ورد كهرمان، مو هيك؟ آيلا ورد كهرمان، هذا هو اسمها الكامل. إيه ممكن. إيه ممكن طبعا، ويمكن الموضوع عادي، بس الله العليم ليش؟ حتى أقرب رفيقة لإلها سوزان كنتاك وكل أهل جوجوروفا ما حدا بيعرف إنه اسمها آيلا، بس بيعرف شخص واحد. مين هو؟ سميرة شاليان. سميرة خانو؟ إيه. يعني أنت قصدك تقولي إنه أكيد في شي بيربطهم ببعض، مزبوط؟ مو أنا اللي عم أقول يا فريد، هذا الواقع اللي عم نعيشه. ليك اسمع شو بدي أقول لك، أنا امبارح رحت على المستشفى. رحت على المستشفى؟ إيه رحت، وكنت بدي أقول لك بس هلا لصح لي أحكي بالموضوع. كانت ماشية بالكوريدور، قام ناديتها آيلا خانو، ما طلعت. رجعت يا آيلا خانو، طلعت فيني، بس كتير انزعجت مني واتضايقت لأني ناديت لها باسمها اللي ما حدا بيعرفه. إيه والله. طيب وأنت قلتي لها شيء لما حكيتي لها عن الموضوع؟ قلت لها معلوم، قلت لها كل شيء جواتي، قلت لها يا فريد آغا أنا واصلة معي القصة لهون. وقفت قدامها وقلت لها بنتي اسمعي مني، انتي وفكرت وبرهان عاملين عصابة مع بعض، شكلتوا عصابة واحدة، وانت قلت لي هيك؟ يعني ما قلت لها عصابة بالحرف، بس لمحت لها، قلت لها لوين بدك توصلي؟ انتوا شو مفكرين تعملوا بعدين؟ وشو قالت؟ نكرت طبعا معي. نكرت طبعا، معقول تعترف؟ ما بتعملها. ومن بعدها فورا يلا إجازة مفتوحة. في شي بيناتهم يا فريد، متأكدة قلبي حاسسني. أمير، مو نسيان يوم الجمعة مو هيك؟ شوفي الجمعة، مو وردة عزمتنا على العشاء ووعدناها إنه نروح لعندها. جوليا أنا مو عجبتني طريقتك الزايدة مع هالمرة. ليش؟ كيف ليش؟ ليش؟ مهذبة وبتضل بحالها ورئيسة أطباء كمان، ليش كل هالقد مضايقتك؟ ما فهمت. في شي أنا ما بعرفه مثلا؟ كيف يعني؟ ما بعرف والله. شو في لحتى علقت على هالمرة بهي الطريقة؟ في شي أنا ما بعرفه قلي. شو بده يكون جوليا؟ بركي ببساطة مو عجبته صاحبتكن، مو واردة يعني جوليا؟ خالتي أنا ما عم أقول إنه بدي نكون رفقات، بس هي المرة هي اللي انقذت حياتي. ضليت بالمشفى 10 أيام وكانت كل الوقت كتير منيحة معي، نحن مدينين لإلها. تمام. وجوليا كمان معها حق بحكي. شو رح يصير إذا رحنا لعندها؟ تمام جوليا، خلصنا، إذا حابين نروح منروح. تمام، لكن رح أتصل ورد لها خبر إنه أكيد جاي. الله يسعد لي هالمساء. أهلا وسهلا. أهلين فيكم. كيفك جوليا؟ شلونك اليوم؟ كيفك؟ منيحة الحمد لله، أنت كيفك؟ منيحة الحمد لله. ما عم ترد على التليفون. مين؟ ورد، رئيسة الأطباء؟ ليش شو في؟ ليش عم بتحاكي تليفون؟ عزمتنا يوم الجمعة على العشاء فاتصلت فيها لقلها جايين، بس ما ردت. قلتك بتصل على المشفى، ممكن تكون. لا حبيبتي، لا تتعذبي وتضيعي وقتك. ورد خانم معنا بجوكوروفا كلها. كيف يعني؟ قال أخذت إجازة مفتوحة وراحت. لا. ليش؟ والله ليش أنا ما بعرف، بس اللي بعرفه رح يكون أوس محلها لبين ما ترجع. والله غريبة.
هداك اليوم اجت لهون وما حكت بهالسيرة. ألفي عندها سبب عائلي خاص، بس منين طلعت فيها هالحجة هيك فجأة؟ غريبة ما؟ ايه شو دخلنا بقصص العائلية؟ شو دخلنا؟ غريبة والله، من كم يوم ما كان في شي، إن شاء الله ما يكون صاير معها شي سيء. جوليا خانم، أنا شربت الببرونة لليلى. تمام حبيبتي، شكرا لك. إيه جوليا حبيبتي، والله فادية ذكرتني هلا وأنا كنت رح أنسى. ليكي شو جبت لها للأميرة ليلى معي. ليكي طلع عليه أمير مو حلو؟ ليش معذبة حالك؟ شكرا. هيك لا عذاب شو يا حبيبتي؟ شو أنا مو عمتها؟ أكيد رح جيب لها، بيطلع قياسها مو هيك جوليا؟ إيه بتوقع. تعالي نقيسها إياه مع بعض. إيه والله ناطف قلبي لشوفها. رح خلي شنطتي هون. مو مصدقة لشوف كيف بده يطلع عليها. امشي. معناتها لهيك ما لقيتيها بالبيت. شو قلت؟ عن ورد، مو رحتي لعندها، طلعت بإجازة. منيح، معناتها فهمت لحالها انه ما في مستقبل بيننا. ان شاء الله ما ترجع ابدا. إن شاء الله. طيب من شربي هذا بالعدد الجاي. يعطيك العافية. الله يعافيك، تفضلي. بدي انشر شغلة بالجريدة، بدي اياها تنزل بالعدد الجاي. طبعا، شو ننشر لك؟ تفضل. هيك يلي مكتوب. تمام. خلص هيك مش لا تاكل. مع السلامة، الله معك. بس أنا شايف هذا شعر، أنت متأكدة؟ متأكدة طبعا. بدي وصله لرفيقتي، هي وقت تقرا بتفهم لحالها شو قصدي. انت بس انشر. تكرم عينك. بنتي الحلوة، أنا قضيت 35 سنة على أمل إنه يجي يوم وأقدر لاقيك وكون معك يا بنتي. كنت أدعي كل يوم قول يا رب يجمعني ببنتي بيوم من الأيام. إذا شفتها ما راح أترك إيدها وراح أضل جنبها وما بعد عنها لحظة واحدة. هيك كنت أدعي. ما مرق يوم واحد بدون ما أفكر فيكي ولا يوم. بتصدقي؟ طيب وهي اجتمعنا هلا، بحمده وبشكره. ورح توفي بوعدك ما هيك؟ ما رح تتركي ايدي ابدا ولا رح تبعدي لحظة عني وتعوضيني عن كل شي فات، صح امي؟ رح أوفي بوعدي وما رح أترك إيدك وبعد عنك. قلبي ما عاد يستحمل بنتي تكون بعيدة عني. يعني موافقة شو ما كان الثمن يكون، مو هيك قصدك؟ شو ما كلفني الثمن مو مشكلة. بنتي أنا واثقة فيكي كتير أمي. أنا جازفت في كل شي بهالحياة كرمالك، كل شي، حتى إني جازفت باللي وقفوا معي بأصعب مرحلة بحياتي. ناس بيحبوني كتير وبيعاملوني مثل أمهم. قبلت إني دبر لهم سعادتهم وإني ضرهم رغم كل شي، وكل هذا قبلت فيه بس كرمالك.
ممتاز، كتير حلو. يعني هلأ سميرة خانم رح تعمل أي شي بدنا إياه. اي نعم صح، رح تعمل شو ما بنطلب منها. ما بتقدر تجازف وتخسر بنتها اللي إلها متدور عليها 35 سنة. شفت هالشي بعيونها. أمي صارت من صفي هلأ. جوليا، ممكن تجي شوي؟ شو في خالتي سميرة؟ ما لقيت روان ولا فادية. في كيس تراب كبير ما بقدر احمله لحالي لانه تقيل، ممكن تساعديني؟ طبعا بساعدك، تعالي نحمله سوا. شكرا كتير، عم عزبك معي. حاولت لحالي ما قدرت احمله، خلينا نحمله سوا شوي شوي على مهلك. ايوه هيك تمام. على الفاضي قالوا بالاتحاد قوة. كأنه كتير بتحبي الشغل بالورد مو هيك؟ بحبه طبعا، كتير بحبه، بس أنا بالعموم بحب اشتغل بالأرض وحط إيدي بالتراب أكثر من الورد. الأرض بتسحب التوتر. ليش ممكن يكونوا حلوين لهالدرجة لو ما بتحبيهم؟ ليك تطلعي مع أحلاهم. إيه، كل نوع له معنى، بتعرفي مو؟ لا عن جد؟ طبعا ما بتعرفي؟ لا ما بعرف. يعني بعرف معنى الورد الأحمر، بيرمز للحب. الورد الأحمر بيرمز للحب، الورد الأبيض بيرمز للبراءة. يا الله، ليك هالوردة يبست بسيطة، بزرع وردة جديدة بدالها. وعندك زهر القرنفل مثلا، الأحمر للحب، أما القرنفل الأصفر فبيرمز للزعل. الياسمين بيرمز للخير والبركة. النرجس يعني لا تنساني. معقول لا تنساني؟ ايه، ما بتعرفي مو؟ لا. مثلا إذا بعتي نرجس لحدا فمعناتها بدك توصلي له هي الرسالة: أنا ما نسيتك، رح أضل أتذكرك. الله الله، إلك هان. معناتها الإنسان بيقدر يعبر عن مشاعره عن طريق الورد مو هيك؟ طبعا طبعا. رح أعطيكي مثال، بس بدك تروحي لعند أيمن مشان تزوري قبره. خدي هدول معك، زرعيهم على تراب قبر أيمن مثلا. لأيمن؟ إلك حبيبة قلبي، أنا بعرف حبك لأمير، مشاعرك وإخلاصك لإله ما عندي شك فيهم بنوب. يعني إذا زرعتي هالنرجس على قبر أيمن الله يرحمه، أمير ما رح يعتبرها مثل كأنك عم تتصرفي بقلة إخلاص إله. أكيد ما هيك رح يفكر، صح ولا لا؟ أنا كل فترة بروح لعند أيمن وبزور قبره طبعا، بس صيري روحي أكتر، يعني ضلي روحي. أيمن رحمة الله عليه مين في إله بهالدنيا غيرك يا جوليا؟ مين بده يروح يزور قبره وينظفه؟ مين بده يدعي له؟ مين في عنده حدا غيرك يهتم بهالتفاصيل؟ هلا رح تقولي لي مبلا في عنده غيري فريد الفقير، بس كمان الزلمة كبير وبضل مشغول. وقت يكون في عنده وقت بيروح لعنده بيزور قبره وبيترحم عليه، ما هيك؟ وبعدين أيمن بتعرفي إنه رح ينبسط بقبره؟ حيقول جوليا ما نسيتني ورح يكون مرتاح. خدي. شكرا لك خالة سميرة. حبيبة قلبي.
ربنا يكرمك. تعالي يا ماما يا ماما. يا بنت انت قال لك لا خالص.